يا رسول الله، تعبنا في هذه الدنيا وما صبرنا فيها إلا لأنك إمام الصابرين. يا رسول الله، الناس تشتكي من أرزاقها، لكنهم يعلمون أنك قدوتهم، فكنت تبيت الليالي وأنت تربط على بطنك الحجر، لا تجد لحما تأكله ولا طعاما تقتات عليه. يا رسول الله، تعبت الأم التي فقدت ولدها وفقدت أبنائها.